كريم طلع اللايف، طلع اللايف. سي موسى نبداو نشرحوا القضيه اليوم. نبداو بحال ديما مستعد. استعداد كامل. استعداد كامل. حتى الضيف ديالنا هو الاسبوع ديالنا راك عارفين حافل فيه 3 ديال الحوارات شيقه ان شاء الله باذن الله. المسؤولين وكاين لا شارج كانوا عندنا برنامج اخرين ولكن ما قدروش لان الوقت ضيق وداكشي، ولكن نحاول ما امكن هذا واجب ديالنا، الواجب المهني خصنا نقوموا به. سي موسى بطبيعة الحال هذا واجب أننا نكونوا منفتحين على جميع الهيئات المعنية بقطاع سيارة الأسرة قدر المستطاع، لأنه حتى الضغط ديال الوقت والالتزامات بعض المرات كيخلينا أننا البرمجة كتكون وهذا حساب كل شيء. هذه هي السلطة الرابعة، المهمة الصعبة وميرة المتاعب بطبيعة الحال. إذن على بركة الله نبداو الحصيلة، نبداو الحوارات ديال اليوم في السلسلة مع سلسلة الحوارات مع المهنيين اللي قمنا بها هذه مدة من البداية ديال الوباء ديال كورونا. الحصيلة ديال اليوم الحصيلة العامة 10344، المصابون والمتعافون 8407، والوفيات بقات في 214. إذا بالنسبة لوزارة الصحة النداء ديالها كتقول يجب التقيد بالتدابير الاحترازية، أي الكمامات والتعقيم والمسافة ما بين الشخص والآخر باش ما رجعش هذا الوباء بحدة، لأن كنشوفوا الرجوع ديالو لا شفنا في البؤره ديال ميمونه ولا في نواحي اسيو ولا شي حاجه راجع بقوه الوباء. وهذا الشيء هادو مؤشرات كنقولها بعض العلماء لا في امريكان ولا في الصين قالوا بلا ما راه كاين الرجوع ديالو، لان الرجوع ديال شفنا الرجوع اليوم كانت بقات تقريبا 700 حاله اللي كانت بقات، اليوم ولينا في 2000 حاله. اذا اليوم الحوار ديالنا المباشر مع الضيف ديالنا مصطفى الكيحل الامين العام للاتحاد الديمقراطي المغربي للشغل بخصوص حول الموقف ديالو مع وزارة الداخلية، وكذلك الوقفة اللي كانوا داروا في الوقفة الإضراب الأخير ديال 8 جوان. إذا السي مصطفى الكيحل مرحبا بك معنا، مرحبا بك سي بريس مصطفى. مرحبا سي مصطفى فضيلي، تحية لك وتحية لموسى كذلك وتحية للطاقم التقني في الجريدة الإلكترونية طاقة بريس. كنشكركم على توجيه الدعوة، وتحية كذلك الإخوة المهنيين المشاهدين المواطنين والمواطنات بصفة عامة. تحية للجميع. شكرا سي الكيحل. بداية سي الكيحل دوزنا المشاكل ديال كورونا في الحلقة اللي فاتت معك، اليوم غتعطينا التقييم ديالكم على الإضراب الوطني ديال 8 يونيو، تعطينا التقييم ديالو السي مصطفى. وبالفعل تقييمنا الإضراب الوطني ليوم الاثنين 8 يونيو من هذه السنة هو كان قرار صراحة قرار جريء، وخرج لتحدثوا بها قرار الإخوان داخل التنسيق النقابي الوطني. فكنحيي الإخوان الكتاب الوطنيين اللي هما المكون ديال التنسيق النقابي الوطني. الحمد لله كانت ردة فعل جريئة كيف ما قلت، موقف اللي المفروض خصو يتخذ كيفما كان الحال نظرا للظروف واللي يعني اللي عشناها واللي نتوما سيرتوها معنا خلال هذه الأزمة وخلال هذه الجائحة، جائحة وباء كورونا منذ مارس إلى حدود الساعة خلال هذه السنة. فتقييمنا لهذه
ان اخوتنا المهنيين ما زالوا يعيشون، وهناك فئات اللي حقيقه تحدث ان الخيار النضالي هو الوسيله ديال الضغط لا على الحكومه ولا على وزاره الداخليه وعلى الجهات المسؤوله باش تتم الاستجابه للمطالب. هناك فئات التي تنتظر على انه راه يكون واحد الباطيس امان بحكم بعض الاشاعات انه راه كاين تفاوض، ما عرفناش التفاوض اللي كاين، ما عرفناش الله اعلم، ما عرفناش الاخبار والاشاعات التي تروج بانه راه كاين واحد الحوار وكاين نقاشات وستتم الاستجابه للمطالب. غيهنيونا غادي يخرجوا الفيديو ويطرحوا هاد الناس ويقولوا الحقائق. سي كيحل حنا جايين دقه وغادي نوصلوا لهاد النتائج حنا جايين. شوف حنا جايين المخرجات ديال الحوار والاستدعاء ديالكم والرفض ديالكم، حنا جايين دقه السي كيحل، حنا من تما غادي معاك دقه تنوصلوا لهاد المخرجات. اذا غنبقاو في الاضراب السي كيحل. السي كيحل بعض الجهات خرجت دارت واحد اللايف وقالت بلا ما انتم استشرتوا مع الخماسيه، واش فعلا كان شي استشاره مع الخماسيه بخصوص الاضراب الوطني ديالكم؟ لا ابدا، ما كانش استشاره مع الخماسيه، لانه الخماسيه قبل اتخاذ قرار غير باش نوضح غير باش نوضحوا الامور لانه واحد الاخ من الاخوان من التنسيق الخماسي خرج في واحد اللايف وقال بلا ما كان واحد تنسيق او استشاره ولا تنسيق استشرت معهم في التنسيق قبل الاضراب، يعني استشرت معهم في الاضراب. واش كان شي استشاره مع الخماسي بخصوص الاضراب سي كيحل؟ لا ابدا، انا كان في كعضو داخل التنسيق الذي اتخذ قرار الاضراب، ما كانش شي تنسيق، ما كانش شي اتصال ما بين الاخوان داخل الخماسيه. هذا باش نفيو هذه المساله ديال الاضراب ما كان لا اتصال ولا تنسيق لا من طرفهم ولا من طرفنا. وغنقول علاش؟ لانه قبل ما ناخذوا قرار الاضراب كانوا واحد بعض الفاعلين وبعض المهنيين القدماء كنحترموهم اتصلوا بي انا شخصيا في شهر رمضان على اساس باش يكون واحد جمع الشتات وواحد اللقاء اللي بغاو يتوسطوا، يعني وساطه ما بين جميع الهيئات النقابيه لا الخماسيه ولا حنا ولا جميع الفاعلين اللي هما بارزين في الميدان. فكان جوابي مرحبا ما كاين مشكل، وداروا واحد صفحه الواتساب وتلاقينا، كانوا اعضاء داخل ديال الخماسيه في هذه الصفحه، كنت عبد ربي، كان الاخ صبري، كان الاخ تاقي احمد، يعني كانوا الاخوان ديال التنسيق. فكان يعني كنطرحوا الاسئله داخل هذه الصفحه باختصار، واش نتوما متفقين السي كيحل باش نجمعوا هذا الجبل وتكون وحده نقابيه؟ قلنا لهم ما كاين حتى مشكل. بالنسبه للاخوان ديال الخماسيه صرحوا بانهم ما يمكن لهمش يفرقوا هذا التنسيق الخماسي، ما عندهم ما يديروا بالتنسيق ويفتحوا المجال، بغاو يعني طرحوا انهم بغاو يبقاو هما داخل التنسيق الخماسي، راهم عندهم مازال تفاوض مع وزاره الداخليه، محافظين على التماسك بيناتهم، يعني من الرغبه ديالهم. وتم ننطلق نحن بالتواصل مع كل الفاعلين اللي هما ما نالوش الحق انهم يكونوا في اثناء الخماسيه. هذه الصله ديالنا مع الاخوان اللي هما بقاو اذا ما كانش استشاره مع الخماسي بخصوص الاضراب. على التوضيح اللي حنا كنوضحوا المهني اليوم بالنسبه للخماسي اللي خرج دار الاضراب مع الخماسي اللي ما دارش الاضراب، غير للتوضيح فقط. للتوضيح السي مصطفى، الخماسيه عبرت، ماشي حنا، الخماسيه الاخرى اللي عبرت انها راه محافظه على البرنامج ديالها، ما يمكنلهاش دير تنسيق مع شي طرف اخر. ولا غنبقى يعني كيفاش غادي نسدوا الباب ديال التنسيق؟ كيفاش غادي نعاودوا نتصلوا بهم ونقولوا خذوا معنا الخيار النضالي؟ سي مصطفى، بناء اننا استنفذنا ودرنا جميع الطرق الحزبيه مع كل الفاعلين، ولكن للاسف ما جابش الله. توكلنا على الله وخدينا القرار ديالنا وتحملنا المسؤوليه ديالنا والحمد لله كيف ما لاحظتوا كان ناجحا لنا، كان رده فعل وكان لابد من اتخاذ هذا القرار. سير كيحل نبقاو دائما في نفس النقطه. هاد الاخوان ديال الخماسيه الاخ اللي خرج دار واحد اللايف قال بالله ما حنا ما كنشوشوش على الاخوان اللي خذوا الاضراب وما كنطعنوش فيهم، ولكن بالله ما النتيجه ديال الاضراب كان فاشل
التقييم ديالكم سي مصطفى على النظريه النظر ديال الاخوان ديال الخماسيه اللي قالوا بلا ما هما ما شوشوش عليكم وما طعنوش في الاضراب ديالكم، ولكن الاضراب كان فاشل. كانوا بعض السيارات معلقين الاوراق ديال الاضراب وخدامين اللي كينتميو لكم. هاد الاخوان ديال الخماسيه كيقولوا حنا ما كنشوشوش، حنا كنتمنوا الاضراب ديالهم، ولكن الاضراب كان فاشل. الرد ديالكم دابا سي مصطفى لهاد الاخوان هادو؟ اولا من الثقافه ديالنا سي مصطفى والاخلاق النقابيه اللي تعلمناها وتربينا بها داخل التنظيم ديالنا، لا يمكن ان نعطي تقييما بمثل هذه الصوره. هذه واحد. بالعكس ما شوشوش علينا، ولكن عطاو ملاحظه. هذا هو التشويش. يعني للاسف انا عطاو التقييم بانه فاشل. غير كلمه اضرار الاخوان، انا كنجاوب بناء على السؤال، لان السؤال هذا الاخوان الخماسيه الى صرحوا فعلا ما شوشوش، ولكن عطاو ملاحظه ديالهم ان الاضراب فاشل. اذا هذا دليل على انه فعلا الاضراب ناجح. انا ما كانش تنشر انا عندهم ولا عند اي كان انه ياخذ قرار الاضراب في هذه الظروف، لانهم كانوا يقولوا لا والظروف غير مناسبه وكان قانون طوارئ والحجر الصحي. للاسف حنا خدينا قرار بناء على القانون، بناء على ما يخول لنا القانون، وبناء على الاراده النقابيه، ولو نوقفها بوحدي ولو نزلت في غير بوحدي. المهم خديت قرار جريت ما خداه حتى شي واحد، ما خداه حتى شي واحد للاسف. ولكن للتاريخ دازوا محطات نضاليه كبرى وشاركنا فيها، ودازوا محطات كذلك ما شاركناش فيها، ولكن نوهنا بالحضور وثمنا الخطوات ديال الناس المضربين وشجعناهم وتضامنا معاهم تضامنا لا مشروع. اما هذا السلوك وهذا الاخلاق وهذا الشيء فما حنا غادي نحلوا بانه فعلا هو بانه كاين فشل ما يمكنلوش يتحسب علينا، ولن نسمح لاي كان انه يعتبرنا شماعه لتعليق اخطائه. الفشل راه كيبان من خلال التعابير ومن خلال التصريحات، لان الناس يسبقونا بالتفاوض وسبقونا الحوار والحوار العقيم. ماذا ستكون النتائج وماذا سنعمل اذا كنا تنديروا العمل النقابي ديال الصح؟ تكون رده فعل الشارع هو الفاصل بيني وبين بين الاداره التي اتفاوض معها. وخير دليل انتفاضه الاخوان اللي كنحيوا في مدينه الرباط والسلا، اللي انتفضوا انتفاضه مهنيه بكاسكيت مهني محض، وتمنا هذا الشيء وصرحنا في البلاغ ديالنا. نحن نتضامن مع الاخوان ديالنا في الجهه تضامن لا مشروع بدون مزايدات وبدون بدون سياسات وبدون اي شيء. يعني هذا الامر ديال الاضرابات عانينا منه، ولكن للاسف المفروض ان خدينا قرار الاضراب عوض هذا التعاليق اتخاذ قرار مماثل ويخرجوا للشارع ويديروا اضراب ويعطيو النسبه. اذا حنا عطينا نسبه ديال سيدي ديال 10% يعطيو هما النسبه ديال 90% ونتفق لهم، ولكن للاسف ما يزيد القطاع كريسا وانغماسا في الفساد وفي الانحطاط هما هذه الانانيب وهذه التعاليق وهذه التحاليل وهذه السمعه في الصبر. نمشيو من الاضراب الوطني ونمشيو وندخلوا للداخليه. سي مصطفى، عدم الدخول ديالكم الى حوار وزاره الداخليه هل هو مبدا التنسيق ام عدم الرضا الكيفيه اللي استدعوك بها وزاره الداخليه؟ اليوم من استدعاتك وزاره الداخليه واش كمبدا كتنسق مع واحد الهيئات ما بغيتيش تمشي، او الطريقه والكيفيه باش تدخل وزاره الداخليه بالهاتف؟ يعني الجواب ديالكم سي مصطفى على السؤال هذا. هو بالفعل نعم سي مصطفى، هو بالفعل مبدا وموقف كذلك، وغادي نعطي توضيح من خلالكم المهنيين في ربوع المملكه علاش الاتحاد الديمقراطي المغربي للشغل رفض انه يحضر لهذا الاجتماع. اولا كمبدا ديال التفاوض الجماعي والتفاوض الاجتماعي، لاننا احنا داخل واحد التنسيق وخدينا اضرار يعني قبل من الدعوه الى الاجتماع، وهذا مبدا والتاريخ يعيد نفسه. هذا مبدا خديته حتى مع الخماسيه سي مصطفى والمهنيين يسمعوا ولا كانوا في الاجتماع
الله بقيت على مواقف ديالي الى حدود الساعه، والتاريخ يشهد بذلك. لان الاتحاد الديمقراطي المغربي للشغل يحترم المواثيق، يحترم الاتفاقيات، يحترم العمل النقابي الجاد والهادف. هذه من جهه. من جهه ثانيه، السبب الثاني في رفضنا الحضور للاجتماع هو الاجتماع لابد ان يكون بتوجيه دعوه رسميه برساله موثقه فيها جدول الاعمال، النقاط التي رفعت الى السيد وزير الداخليه حتى نتمكن من التحاقنا كتنسيق نقابي بداخل الاجتماع بحوار مؤسس وجدي ونخرجوا به بمحضر موثق بالتزامات. كفى من الحوارات اللي زادت في الطين بالله وخلقت مشاكل. وكذلك النقطة الثالثة سبب رفضنا لأنه كانت وساطة سياسية في هذا الاجتماع. وعلاش حنا رفضناه؟ ما نسمحوش أننا ندخلوا الاجتماع وفيه وساطة سياسية، وهادشي شرحته ووضحته في بعض المنابر الإعلامية. إذا باش نوضحوا للمهنيين الأسباب المباشرة اللي جعلتنا أننا ما نحضروش الاجتماع. كيفاش غادي نخرج أنا من الاجتماع كذلك؟ هذه نقاط أنا درستها في السابق. غنخرج من الاجتماع وأقول للقواعد وأعطي الالتزامات وغادي يكون الأمور بخير وسنعمل وسنفعل. وخير دليل هو ردة الفعل ديال الإخوان ديالنا المهنيين اللي معتصمين بالرباط وبالقنيطرة، اللي صراحة كان من المفروض تكون ردة فعل نقابية جادة داخل الاجتماع. للأسف أنه الإخوان المهنيين هم ينتمون إلى هذه التنظيمات. كان لابد أنه تكون قرارات جريئة وتكون تجاوب ويكون تنسيق محكم باش نوريو للناس المفاهيم النقابية الحقة. لأن العمل النقابي هو اللي قريناه واللي تربينا عليه مسيرة ديال 30 سنة. ماشي غادي نجيو اليوم ونبداو نكريس، دائما نكريس وغنبقاو في خطابات مستهلكة، وربما يدوز 2020 وشي 2022 ويقولوا لنا كنتونا في وقت الجائحة ودخلتوا الحوار وكلنا عليكم الله وما درتوا لنا والو، ما فعلتوا لنا والو. لابد تكون القطيعة في هذا المشوار النقابي في هذا القطاع الذي زاد في الطين بالله وكرس ممارسات غير لائقة. واليوم الكل يحاسب في هذه الجائحة من طرف المهنيين في قطاع القدرة في ربوع المملكة. الكل يعبر على أن التفاوض القديم لم يفدي ولم يعطي النتائج، وخير دليل الخرجات التي صرح بها المهنيين. نحن صنفنا قطاع غير مهيكل وكلنا الله على النقابات اللي كتمثلنا والجمعيات. وهل يرضي هذا الكلام السادة الزعماء هذه التصريحات؟ إذا راه هذا التشويش وهذا التحاليل وهذا الانحطاط إن صح التعبير اللي وصل ليه المشهد النقابي في هذا القطاع هو الذي جعلنا أن نأخذ هذا القرار الجري مع قواعدنا ومع هياكلنا ومع أطورنا داخل تنظيمنا وبتنسيق كذلك مع إخواننا داخل التنسيق اللي شاركناهم كذلك في هذا الأمر، واللي كنحييهم هما كذلك عندهم ردة فعل واحترمونا وحيونا على هذا الموقف الشجاع اللي ماشي وليد الساعة، ماشي درناه غير في هذه المرحلة. دائما كنعملوا به لأن الخلل ماشي فينا حنا في التكتلات والتحالفات اللي دازت، الخلل في الناس اللي كيمسكوا معنا، الناس اللي كيديروا يدينا في يديهم كأشخاص وليس كمؤسسات. للأسف للمرة سي مصطفى الكيحل سي مصطفى الكيحل، حنا كنتبعوا هذا المسلسل ديال الحوار الاجتماعي وكنتبعوا الحراك المحلي والجهوي والوطني لقطاع سيارة الأسرة، سواء بالنسبة للهيئات ممثلي القطاع أو المهنيين. حنا كنتبعوا هذه الديناميكية اللي حاصلة اليوم، وانتم كهيئة تم توجيه استدعاء عليكم بشكل فردي يعني كهيئة وليس كتنسيق. وكثير من المهنيين استغربوا أن يتم الربط ما بين الرفض ديالكم الحضور
لحوار وزارة الداخلية بالتضامن مع الهيئات التي لم توجه لها الدعوة، وأقصد التنسيق النقابي الوطني. ولكن كنلاحظوا على أن التنسيق النقابي الوطني هناك هيئة خرقت القاعدة، وهي الهيئة الوطنية لقطاع سيارة الأجرة التجمعية. هذا من جهة. من جهة ثانية ونحن نتبع قرار ديالكم ديال عدم الحضور وتلبية دعوة وزارة الداخلية. كنتم الهيئة الوحيدة التي تم استدعاؤها وتمردت وقاطعت حوار وزارة الداخلية. نحن نريد أن نفهم ما الجدوى من العمل النقابي. لماذا أنتم تخوضون المعارك إذا لم تتحاوروا وتتفاوضوا مع الجهات المسؤولة؟ سي مصطفى كملت. لماذا انتم نعم اولا سي موسى، وانا لاحظتي انا عطيت بعض الاشارات يعني في القطيع ديالنا او رفضنا باش او امتناعنا باش ما نحضروش هذا الاجتماع. يعني بالفعل انه راه قلت سي موسى الغايه من الاجتماع والتفاوض، يعني قلتي من السخاف ديال الاحتجاجات والاحتقان هو يؤدي الى التفاوض بالفعل. ولكن اي تفاوض ان ندخل الى حوار بدون جدول اعمال، بدون نقاط موثقه. على احنا ملي راسلنا الحكومه ووزاره الداخليه بالتليفون راسلنا برساله رسميه لونطيت النقابه، وهذا ما يسري على الجميع، لاننا نحن في مؤسسات وفي دولة الحق والقانون والكل سواسية امام القانون. هناك مركزيات تراسل وتكاتب وترفع مطالبها مكتوبة، وكيكون الجواب كذلك كتابي، والحال عليه داخل التشريع. ما يمكنش عندنا حنا وتوقف ونخليو هذه العادة، لانه لا يمكن كيقول لك واحد المثل مغربي سيموتوا اللي يمشي بالاعراضي يركب لا فراش. هذا ما دارش عليه. بطبيعة الحال كيف يعني كيف غندخلوا غنخرجوا. ونحن نتوقع دائما توقعاتنا كتمشي في هذا الاتجاه، والشارع كيغلي والمهنيين ينتظرون. وحنا مسبقا عرفنا وسبقونا، رحنا سبقونا الاخوان الخماسيه قبل من الدعوه الاجتماع ديالنا اليوم. يعني مخرجات الاجتماع راه بانت ولم يتم الافصاح عنها حتى اليوم الموالي. لماذا؟ انتظار انها تنسيق الموالي ماذا ستعمل معه وزاره الداخليه. للاسف هذه من جهه ثانيه ماشي غير بوحدنا اللي توجد لنا الدعوه. حنا كاين جوج، حنا كاين الاتحاد الديمقراطي المغربي للشغل والهيئه التجمعيه. وها المشكل هنا، راه اللي ما غيحترمش الميثاق وما يحترمش الاتفاق داخل التنسيق. بالفعل حنا هزينا الخبر وحطيناه داخل التنسيق. اخواننا توجدنا الدعوه، واش انتم توصلتوا بالدعوه كيف ما توصلنا بها هاتفيا؟ اخوان صرحوا بان ما توصلوش. جوج ثلاثه الهيئات، الاخ فكري اللي هو امين عام ديال الهيئه التجمعيه فتح ياري من هذا المنبر صرح بانه فعلا توصل الدعوه. عطيتنا القرار المنظمه، ماشي قرار ديالي الشخصي. القرار ديال المنظمه هو عدم الحضور في هذا الاجتماع نظرا لهذه الامور. فكان الاخ سي فكري هو حتى هو مشى مع الاخوان في الطرح، حتى هو امتنع. فكنتفاجئوا للاسف في اليوم الموالي بانه حضر. هذا شأنه، ولكن ما بقاش عنده شي علاقه مع التنسيق. سي الكيحل سي مصطفى قراره سي مصطفى التنظيم ديالو ولا الحزبي ولا كيف صرح هو. ولكن هذه امور ما يعني حنا حاولنا ان نحافظوا على المكون ديالنا داخل التنسيق. سي مصطفى نبقاو سي الكيحل نبقاو في هذه النقطه ديال فكري كان جا في واحد الاوديو كيقول بلا ما مني جاتو الاستدعاء كان واحد اتصال معكم وقال لك اودي راه انا معاك في عدم الحضور لوزاره الداخليه كرفضت انا، ولكن
مشروطه بالمكتب الوطني ديالهم باللي هما ياخذوا قرار. واش هادشي كان ولا ما كاينش؟ هو قال لك اودي انا معاكم ما غنمشيش، ولكن راه غيجر المكتب الوطني عبر الهاتف او شي حاجه اللي ولات ذكيه دابا زوم ولا شي حاجه بحال الشكل هذا، وغادي ياخذوا قرار عاش يقول لك شنو كاين، واش غيمشي ولا ما غيمشيش. واش هادشي كاين في السلطه ولا ما كاينش؟ المعلومه اللي وصلت لنا من عند السي احمد فكري والاعضاء التنسيق هما راه باقيين، يمكن لهم راه كيستمعوا ياكدوا هذا الشيء ولا ينسيوه. على فعلا هو انتقل من مدينه اكادير الى مدينه الرباط لانه طلب منه مدير الحزب، على حسب قوله طلب منه مدير الحزب باش يجتمع معاه، لان بقى يقول لك الامر مساله مرتبطه بالحزب. فاجتمع من بعد ما خرج من الاجتماع طلبوا بديل على ان الحزب هو اللي طلب منه يحضر الاجتماع وما يخليش الفراغ لان الدعوه توجد رسميه. يعني ما لا، ولكن هو كما جا في الاوديو ديالو قال لك اودي رانا هضرت مع السي كيحل بالله انا راه معاه كنضامن وصوت واحد ما غاديش نمشي للاجتماع ديال وزاره الداخليه، ولكن مشروط بالاجتماع مع الاخوان ديال المكتب الوطني ديال الهيئه. لا السي فضيلي، راه الاخوان معنا داخل التصحيح. الكلام الذي قيل لنا هو هذا، ويمكن الاخوان راهم حاضرين حتى هما يعطيو الشهاده ديالهم. الاخ خدا قرار معنا كامين عام بانه ما غيحضرش، وفعلا اتصل به السي تاقي احمد هاتفيا وقال له نفس الكلام، وطبعت لنا انه التنسيق فعلا الاعضاء اللي توجد لهم الدعوه خداو موقف صارم، موقف شجاع، وتفاجأ في اليوم الموالي بانه حضر. لما خرج عاد عطانا القرار بانه راه اجتمع مع الحزب ديالو والحزب ديالو قال له خصك تحضر. وكان جوابي له راه هو في الاجتماع قلت له كان من المفروض الحزب هو اللي يدير معنا الاضراب ماشي انت، انا هذا ماشي كلام وليس بجواب. فهذا امر كنت ولكن احنا ما درناش الاضراب مع الحزب، احنا درنا هيئه تمثل القطاع لها خصوصيتها لها مسؤولها، وقع معنا قرار الاضراب، اذا خصو يمشي معنا وفق ما سطرناه وما حددناه. ولكن زاد وكذلك الاخوان، يعني ما نبداوش نعطيو بعض المغالطات من اجل التمويه ومن اجل لا عندنا شنطا، ولكن راه زاد برر سي مصطفى الا باش نعطيو الحقائق والصراحه للاخوان المهنيين هو اللي معروف علينا سي كيحل. وزاد برر بلا ما كاينش ميثاق ديال هذا الخماسي، هذا التنسيق الخماسي، ما كاينش واحد ميثاق شرف اللي كيدرج هذه النقاط ديال نمشي ما نمشيش ولا كذا. تنسيق على الوقفه، قال حنا درنا التنسيق على الاضراب الوطني فقط، اما شي حوايج اخرين مازال ما كاينش واحد الميثاق ديال ميثاق نسميو ميثاق شرف، نسميو ميثاق نقابي، ميثاق اخلاقي، ميثاق اخلاقي. قال ما كاينش هذا الميثاق هذا. وسي فضيلي نعم سيدي. ربما انا وقيل سي فكري في التجربه خلال السنوات وعشتوها معنا. حنا في اضراب 2009 خلي 2007 2009 باقي الهيئات النقابيه اللي وقعوا معايا ميثاق شرف راهم باقيين حيين، ودرنا ميثاق شرف في الاضراب 2009 وخانونا، وبميثاق شرف مكتوب باقي محتفظين به الان، وغدرونا ومشاو باعوا المعركه الاحزاب السياسيه للاسف، والتاريخ يعيد الفهم. اي ميثاق واي اخلاق؟ الى قضينا الكلمه ديالنا
سي مصطفى من خالص قلبك غادي نستمروا معك في نفس المساله. انتم درستوا المبرر ديال عدم الحضور بانكم توثقتوا بالدعوه شفويه، ولكن اعتقد انه كيفما كان الحال انتم كفاعلين في قطاع سياره الاسره وكباقي المكونات الاخرى اللي توصلت بالهاتف بالدعوه ولبت دعوه الحضور، واسردتم ايضا بان الحضور لم يكن بجدول الاعمال، وانتم تعلمون جيدا بان جدول الاعمال هو مستنبط من المراسلات التي وجهتها الهيئات النقابيه والجمعويه الممثله لقطاع سياره الاسره، وبالتالي ان الحجه بان جدول الاعمال غير معروف هي حجه مردود عليها، وكذلك التوسل بالدعوه مكتوبه. يعني كان خاصه وان الظرفيه والاكراهات اللي كيعيش القطاع لم يكن ممكنا انه هذه القضيه ديال الدعوه الشفويه وديال جدول الاعمال هي قضايا يمكن جانبيه، يمكن قضايا اخرى جوهريه يمكن هي اللي حكمات المقاطعه ديالكم لهذا الاجتماع. شوف سي موسى، لا يمكن باش نوضحوا الامور وتمشي في الاتجاه ديال الصحيح. لا يمكن ان نعطي تاويلات لمقاطعتنا، لا ما يمكنش. اولا لابد ان نحترم ونؤمن، وانت معنا كذلك اعلامي ان تؤمن بان مصداقيه التفاوض الاجتماعي كتنبني على الميثاق، والميثاق كيجي من عند الاداره. مثلا السي موسى الاداره، وهذا الشيء دزنا فيه وراه عشتوه معنا، راه عاشوا معنا السي فضيلي كجريده اعلاميه. الاداره ملي كتبغي تدوز مثلا شي مشروع ديالها راه كتراسل كتابه، مثلا القرارات العمليه دوزنا حتى كيراسلوا كتابه عن طريق، وماشي غير مباشره، عن طريق السلطات المحليه باش تاخذ الرساله وتوقع لهم مكتوب جدول الاعمال وانت عارف جدول الاعمال مسبقا اللي غتحضر ليه. يعني باش يكون التوثيق حتى الى انت نعطي في الحوار وقلتي لا وعطيتي المبررات المقنعه فغادي ياخذوا الاغلبيه وغادي يدوزوا المشروع، واخا يكون ماشي في مصلحه القطاع. وهذا ما نخاف منه. هذا من جهه. من جهه ثانيه ان المراسله اللي كتحط البرنامج مثلا او اقتراح، وهذا ما جرت به العاده لا داخل التشريع ولا داخل المؤسسات الحكوميه ولا القطاعات الوزاريه كذلك، راه يتقدمون بكتاب فيه النقاط اللي تطلبوا ادراجها. عاد كيتحدد جدول الاعمال ماشي شفوي، كتابه
نبقاو معك السلكي حلف النتائج ومخرجات الحوار. مخرجات الحوار اللي قلتوا عليها بانها مجرد وعود، وهذه المخرجات اللي كانت في الشق المتعلق بالصعيق المهني يعني طلب دعم خاص واستثنائي اللي كان جواب وزارة الداخلية واضحا فيه، بينما باقي النقاط هي كلها مرتبطة بالمستغل، المستغل اللي هي المأذونية، التأمين، أقساط القروض البنكية، الضريبة ديال الوقوف إلى آخره. إذن واش كان ضروري أن يتحمل الصائغ والمستغل التداعيات الاجتماعية والاقتصادية لجائحة كورونا؟ لماذا لم تتجاوب وزارة الداخلية مع مطالب قطاع سيارة الأجرة وممثليه، خاصة وأنه احنا تجاوزا نعتبر على أنه هاد اللقاءين كانوا بمثابة اختراق لوزارة الداخلية لأكثر من 3 شهور. هما المهنيين كيوجهوا لها الدعوة ديال الحوار والتفاوض، ولكن لم تستجب. ولكن مع الضغط ديال الشارع ومع الحراك اللي وقع أنه كان هذا التجاوب ديال وزارة الداخلية، لكن انتم هاد المخرجات وهاد النتائج وصفتوها بأنها لا تخرج عن الوعود. نعم سي موسى، أنا غنبدا سي موسى معك غير من واحد المصطلح قلتيه غير دابا، هو أن وزارة الداخلية تجاوبت مع الحراك. شكون اللي بدا هذا الحراك؟ وأنت طرحتي سؤال غير من قبل ولا طرحوا سي فضيلي على أن الخماسية قالت بأنه إضراب الفاشل، وهو الحراك هو الذي جاهد من وزارة الداخلية تعيط الخماسية وما دازوا في طريقنا، وعلاش يبخسوا هذا الإضراب هذا؟ وهو ردت فيه هذا الحمد لله. الحوار الذي دعت له وزارة الداخلية ما جاش من فراغ، ما جاش هكاك، لأن شافوا الميدان كيشعل، شافوا الناس احتجت. الكلام الذي يصل إلى وزارة الداخلية غير صحيح، وأنا والله العظيم غنقولها من هذا المنبر. أنا صراحة اللوم غيرجع على خوتنا المهنيين، على التبديليات، ماشي على وزارة الداخلية، لأنها معذورة، لأن خوتنا هما كيبلغوا هذا ما عندوش تبديلية، وهذا ناقص، وأنا عنده غير مكتب، أنا عنده غير جوج، حنا اللي عندنا التبديلية، أنا هذه. وبالله عليك كيفاش غادي تكون الاستراتيجية الحوارات غتكون منتجة مع أن الكل يطالب بنفس المطالب؟ نحيد هذه النقطة هذه باش ما تفوتنيش السي موسى، لأن الخبال الناس اللي هما يحاولوا يبقاو غير هما من أجل ماذا عدم الاتفاق. حنا كنقولوا ودي اللي حضر ويسال غتكون نتائج، ما يمكنش الحوار من وراء حوار وادعاءات والنتائج ما فيناش. ودائما نحصدوا مصائب، نحصدوا أزمات، نحصدوا معاناة، نحصدوا تعذب. إذا من المسؤول؟ أنا وزارة الداخلية في النقطة المهمة ديال الدعوة إلى النقابات التي تمثل. وأنا نطرح سؤال، من يمثل من؟ راه بعض اللحظات كيولي العصيان، حتى الإخوان ديالنا اللي عندهم نصيب ديال واحد النسبة مئوية أكثر تمثيلية، راه كيجي واحد المرة العصيان ديال القواعد إنه إحنا ما بقى ما نديرو حنا بعد نضربنا باجو بهذه السيناريوهات النقابية وكذا إلى آخره. على العموم راه هذا من جهة. من جهة ثانية هو انتظار المطالب التي رفعت مدة 3 شهور والكلية القضية. وهذه الأمور إذا هذا يؤكد السؤال اللي كنت موسى تحت الكلام ديالي اللي قلت منذ البداية إلى حدود الآن. إذا كيفاش حنا انتظرنا 3 شهور ودخلنا في 4 شهور وسائقين مهنيين ما تعوضوش؟ المخرجات اللي جات على لسان الإخوان اللي سبقوا في الحوار، الإخوان ديالنا في الخماسية أعضاء النقابات اللي قالوا في المخرجات بأن التعويض المهنيين تعوضوا بناء على البرنامج اللي حدثوا لجنة اليقظة الاقتصادية ودخلوا في القطاع المهيكل وعطوا إحصائيات. للأسف واش هذا تفاوض؟ واش أنا غادي الحوار ونتفاوض باش ناخذ أرقام؟ راه خصني نكون مهيئ باش نكون ردة الفعل ديالي والجواب ديالي يكون انطلاقا من أجل نحضر أنا وزارة الداخلية تحضر أرقام ودابا نعطيها نقول لها أن ما يمكن
المنطقه، وعدد كبير. اعطونا المزاولين والكل كيستافد وما شاهدت هي الاستفاده. حتى الى استافد واش هذاك هو الواجب اللي غيتقاضى؟ ما يمكنش. اين هو السائق المهني المستغل كذلك اللي هو سائق وعنده تاكسي وخدام فيه، هو سائق وكيموت عندنا نسبه كبيره. فين هو التامين ديالو؟ فين الجريمه ديالو؟ حتى موضوع المخرجات الجريمه لا صافي غير سيرو، ما كاين حتى مشكل. وحتى اللي دعاكم واش هذا جواز؟ واش هذه مصداقيه التفاوض؟ غنقولوا استاذ العمر كفانا من هذا الكلام. لابد ان نوظف باش كل واحد يعرف اشنو خدا، ونطلقوا انطلاقه موفقه، ونكون القلب مطمئن، والناس عارف اش غتاخذ واش غتعطي. ولكن ملي تتقرر الاتجاهيه ونخرجوا ما نعرف اش كنقولوا غير الهداوي ونخرج من الهضره باش نقنع هذا القواعد. واش هذه راه ماشي مسؤوليه، هذه راه كارثه، هذه راه ضربه كبرى. واش الناس كتنتظر وكلشي كينتظر باش نخرج ونعطي ونتفاوض؟ لان اشنو التفاوض؟ السي موسى ما هو التفاوض؟ رانا في الحلبه، راه خصني ننتزع حقوق وننتزع نسبه ديال المطالب تكون لا باس بها باش نخرج صفر نتيجه، والكل ما راضيش عليها، والشارع يغلي. واش انا كنتفاوض والناس محتاجين؟ كيفاش المخرجات غتكون بهذه الطريقه؟ وانا عندي مسؤوليه بين العاتق ديالي، مسؤوليه امام الله ومسؤوليه امام الملا. كينتظروني كي غندير؟ ما نحضرش نكتب ونرفض ونعطي التعليل علاش، والكل ويكون واحد التنسيق وتواصل لا مع الخماسيه ولا معنا حنا. قبل ما نمشيو ما نمشيوش مفرقين. سيدي شنو ظهر لي